السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فاتي الملالية. اليوم فيديو جديد، وصفة جديدة. غادي نديرو حلوى ديال الزمان على شكل صابلي، هشيشة كتذوب في الفم وزوينة مذاق وحتى في الشكل. ندوزو la vidéo باش تشوفوا طريقة والمقادير ديال هاد الحلوى. هنا كما كتشوفوا الوصفة ما كنحتاجوش فيها بزاف ديال المقادير. عندنا جوج الكيسان ديال العنبه ديال الزيت النباتية. كيف ما كتشوفوا كنستعملوا ربعه ديال الزبدة، 250 غرام الزبدة، وكنحتاجوا جوج ديال ياغورت عادي بالنكهه ديال ال vanille او النكهة ديال البنان، نتوما واشنو بغيتو. كيف ما كتشوفوا مقادير ساهلين وبساط، وحتى الحلوة ديالنا كتكون ساهله. كنخلطوا هاد المكونات، الزبدة من بعد ما كندوبوها كنديروها هي والزيت، وكنديروا كذلك ياغورت، وكنحركو مزيان حتى كنحصلوا على داك الخليط كيف ما كتشوفوا. ودابا كنبداو نضيفوا الدقيق الابيض شوية بشوية كيف ما كتشوفوا هنا معايا، حتى كتجمع لينا العجين، كتكون شوية رطبه ما تكونش قاصحة. العجينة ديالنا جمعناها لان ما كتحتاجش الوقت بزاف، وغادي نبداو نسرحوها او نبسطوها بالمدلك. وهنا كنجيبوا واحد الطبسيل كنديروا فيه السنيده كيف ما كتشوفوا، وكناخذوا قطاعه او اللي ما عندوش القطاعه يقدر يستعمل كاس دائري، قطاعه اللي تكون دائريه، او لا كنحتاجوا كيف ما كتشوفوا كاس دائري. وهنا كنحتاجوا البلاستيك، يا اما البلاستيك الغذائي او البلاستيك العادي باش نسرحوا العجين. كيف ما كتشوفوا العجينة راه كتكون رطبه. كنديروا البلاستيك من التحت والعجينه فوق منها، وعاد كنزيدوا بلاستيك فوق من العجين ايضا، ونبداو نبسطوا بالمدلك على هذا الشكل هذا. وهنا كيف ما كتشوفوا العجينة ما تكون لا غليظة لا رقيقه بزاف. كنبداو ندلكوها ونسرحوها كاملة، ونبداو نقطعوا بالقطاعه ديالنا، او لا كيف ما قلت لكم اللي ما عندوش قطاعه يدير الكاس، كاس عادي. كنشكلوا هاد الدوائر هادو، كيف ما كتشوفوا معايا. كنبداو نهزو وحده بوحده، وكنديروا الوجه ديالها في سكر السنيده على هذا الشكل هذا، وكنبداو نحطو في اللاطه ديالنا. غادي نكملوا الطريقة على العجين كامل، غنطبقوه على العجين كله حتى كنساليو. كندخلوها طيب، درجه ديال الحرارة ديال الفرن عادية، ما خصهاش تحمر بزاف. كتجي هشيشه البنات، جربوها ما غتندموش، غزاله في المذاق وحتى في الشكل ديالها، وسهلة ما كتاخذش لنا الوقت بزاف. كذلك المقادير ما كتاخذش لنا مقادير بزاف. هنا كيف ما كتشوفوا كنسرحوها كاملها في اللاطه، وكندخلوها الفران. ومن بعد مني كطيب كتجي اللون ديالها شوية ذهبي بحال هذا الشكل. كنبداو نجمعوا وحده مع وحده بالمربى ال confiture. كيف ما كتشوفوا كنديروا الجهة. اللي ما فيها لا سنيده لا والو، هي اللي كنلصقوها بال confiture مع الجهة الاخرى كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo. هنا عندنا ال confiture خاصو يكون على هذا الشكل هذا، وكنبداو طريقه سهلة. كيف ما كتشوفوا.